الو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. أه، معك مدير جاسم مبارك من شركه الرابع. هاي تفضل اهلا وسهلا. كيف الحال؟ شخبارك اخبارك شلونك طيب؟ الله يحييك. الحمد لله انا بخير. وانت كيف حالك؟ شخبارك؟ حمد الحمد لله شكرا الله. وانت قدمت اطفال للوظيفه المهندس؟ ايوه صح وانا قدمت تصير ذاتيه تاريخ 15. رفعنا نفسك طبعا انا جاسم مبارك أنا من كيرلا في الهند عمري ثلاثين، أنا متزوج كنت في السعودية حاليا أنا في الإمارات طبعا عندك خبرة في مجال الهندسة؟ أيوة عندي خبرة خمس سنوات في هذا المجال كم رواتي من هنا أتوقع تقريبا خمس ألف ريال طيب شو مغيط الشغل الاول؟ بلا يا شيخ صراحة راتب كان مرة ناقص في الشركة الأول آه، عندي تكاليف زيادة هذا الراتب مكفي عشان ألغيت هذا الشغل أي طارش تقدر تنظم في شركة؟ أقدر الله معاكم تاريخ واحد الشهر القادم بتصل عليك لا سعرمت ممكن وشكرا أنا وقتك يا الله حبيبي مع السلامة غلف راجع جولي شيء نالك رسم من دشرة تولم عربي. إذا بقولي كول إنترفيو أتلي شيء عند ساحة جري പത്തരം ഘട്ടങ്ങളിൽ നമുക്ക് യൂസ്ഫുൾ ആകുന്ന ഉപകാരപ്രദമാകുന്ന ഒരു സിറ്റുവേഷനാണ് അറബിയിൽ ഇവിടെ പ്രസൻ്റ് ചെയ്തത് അപ്പോൾ ഫ്രണ്ട്സ് അറബി വളരെ എളുപ്പത്തിൽ പഠിക്കാനും ഇതുപോലെ സംസാരിച്ച് പ്രാക്ടീസ് ചെയ്യാനും നിങ്ങൾ ആഗ്രഹിക്കുന്നുവെങ്കിൽ പ്ലീസ് ജോയിൻ വിത്ത് അസ്